السلام عليكم. فهاد la capsule خفيفة ظريفة ان شاء الله، غير un petit commentaire من بعد الماتش. هنيئا الانتصار كان bien sûr كان غادي يجيب اي طريقه، هذه مفروض منها، لكن ce que je félicite c'est que واخيرا المدرب صغر راسو ودار les changements اللي خصهم يداروا. فاش شفنا اخيرا un volume de jeu طالع، شفنا synchronisation ديال ال pressing بطريقة ممتازه، شفنا كل لاعب في البلاصة ديالو اللي il mérite يكون فيها. النتيجة كانت هو عرض جميل جدا. منتخب زامبيا ماشي معيار، لكن شفنا ان كان بالامكان افضل مما كان، وشفنا ان pour le troisième match دياز تيكون هو ال patron ديال الفرقه، وبدا كياخذ ديك la taille ديال ال patron ديال الفريق. ونتمناو ان شاء الله après اللي دزنا دابا ال deuxième tour غيبدا tournoi اخر، غادي يبدا حسابات اخرى. نتمناو ان كيف ما اليوم الفريق الوطني يبقى حاط رجليه للارض، وكيف ما احترموا الخصم اليوم ما يحترموا الخصوم اللي جايين. Bomber le torse ما غتصلحش، ما غتفيدنا في حتى حاجه، بالعكس الفرق المنتخبات الاخرين ما بقاوش كيحترمونا. احسن حاجة هي التواضع في ال terrain وعطي لكل خصم الحق ديالو، وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير.